فين يا اخوان؟ نتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم في هذا ال vlog عاوتاني. شوف شوف عاد كاين الصيف، كاين البحاري. دابا شوف جبتكم اخوت، اليوم غتبحروا معايا، غتشبعوا هادي تبشليق عاوتاني كيف العاده. المهم هنايا ما كاينش اللي ما عارفوش الماريا، جيت اغروط بالضبط، جينا حدا الدار، جينا نريحو تبحروا شويه، حيت كنت اليوم بالضبط كنت غادي نمشي لتغازوت، كنت باغي نصور لكم vlog ولكن ما كتبش. ولكن واخا هكاك والو، يوميا نهار جديد vlog جديد كيف العاده. دابا غنضربوا شي بحيرة ان شاء الله، يا سلام تبردوا وضروري نقص ديالي ما نقصي هو الاول ان شاء الله. كنت باغي نمشي لذاك القنت ليه، اش غيبان لكم راه بعيد شوية، ولكن الطريق ديال البيكالا ما كايناش، صعيب، خصك ضروري تبقى هاز بيكالا وتبقى غادي بها، حيت انا نوريكم كيفاش الطريق دايرة بحال هكا. ها نشوف بحال هكا مغيسه بزاف، و بيكالا غتمحني تمايا. اللهم هاد القنت مع جيت بالو شي دراري هنايا كينقزوا في هاد السوطيه هادي ال plongeon هادي، صافي بان لي غارق شوية هنايا مزيان. ريت على البيكالا فين كاينه طيشها. دابا المعالجة هو الاول، عمرو كريشه ديك الساعة ما كاينه. شوفوا شوفوا بنادم كيقاطع وداري هز الحوايج ديالو. ناري ناري شو خوتها. دابا بلاص يقدر هنا تزاد طلعت الماريا، بنادم وحال تما لداخل وشي حاجة. احسن قطعه هي هادي اخويا. كاين الجهة الاخرى عاوتاني محمية تمايا، ولكن خصك تسنى حتى تهبط الماريانيت ديك الساعة كتقطع على رجليك، ولكن خصك ضروري تكاردي ليك على قبل ياك ما تطلع الماريا بالليل وشي حاجة تصدق واحد تما. ها هو وصل ضاضي. لا لا تما غادي دوك سميتو غيتكوك في رجليك. هي البلاصة ديال الصوتيات اخوت، يا شي plongeon ناضي اخوت. زيد زيد بسم الله زيد. لا لا هذيك كتهز في الماء. وهايلي ضروري خصك سير. ياك خويا ضروري سير نجربو خويا، ولكن صعيب خصني ضروري. حيد حيد البيكالا كاع تما. واه شحال ما تلاحيش بحال هكا. زيد زيد اخوتي الصوتية تكون ناضيه. غنزيرو ال GoPro غادي درتها في يدي اخوت باش ما طيحش. اوه يا سلام والمدام يا خوت، ما كاين واحد الجرة. واو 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 يا سلام والله حتى المداف يا خوت راح قرب. واه ما كتحس لا برد لا والو، ممكن تقدر غير ما تطلعش. اشكال لا بقيتي هنا في الداخل كيجرك الماء. شوف دابا وصلت اخويا صوتية وحده طلعت راسي من تحت. واو الله، ولكن عرفتي راه حسيت بالرمله ضربتها بيديا. شوف واش غتصدق واحد اللعبة ولا لا خوت. نجرب واحد البلاصة. سي حتى واحد المنظره صافي كيبان. واه يا سلام واعر. واه شتي كاع حسب الطاكوس اخوت قصيت وطلع لي هنا. زيد نعاودو شي تفشيخات زيد. يا سلام واو واه وما يمكنش نخرج على شعور واعر واعر. الدراري مشاو كاع. واه. يا سلام. هاكو الثاني، هاكو الثاني عاوتاني، هاكو الثاني. ما يمكنش اصاحبي. اخباركم بعدا الخوت، واحد جوج دراري كانوا بغاو ثلاثة هما قطعوا سميتو، قطعوا هاد البلاصة هادي شتيها، قطعوها من هنا اللي واحد البيكالا ما عرفتش غتبان لكم كاينه تما واحله، وجوج بيكالات واحلين هنا لداخل. عرف شو واحد الجعران الخوت، راه ما يمكنش كلشي ما غير نضادر، غير نضادر غنجي غنزومي هنا والله حتى غنجبدهم، ولكن خصني نضادر، خصك ضروري ما تشوف لتحت. زيد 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 زيد. شي بشليخه عاوتاني الخوت ضروري، شي بشليخ شحال زوينة صاحبي، يا سلام. سي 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 سي. الرملة كاع الخوت. الماء غادا وكتهبط دابا. يا سلام. ايه شوية ما يطيح ليا. صباح نحيدو، صباح نحيدو نعاودو شي وحده اخرى عاوتاني. مقيله فلوك، مقيله فلوك. شوف يا سلام. والله الا دابا شي نديروها بلاط صوتية الخوت. شي واحد الجرار الخوت كاين. واو. اوه اوه يا سلام. يا سلام الدراري والله شي يا سلام. وجا مع الغروب عاوتاني كيف العود. الله. يا سلام يا سلام. ولي يا سلام اخوي. وما كت ما كتشبعش، عرفتي دوك التلاويح والتناقص. يا سلام اصاحبي. واه عرفتي راه عييت والله، شي عييت، عرفتي راه ما ساهلاش. من قبل وانا كنقص كنقص كنقص. واحسن حاجة الخوت هو كتعوم في الغروب، ولا شعور راه يا سلام والله. زيد نعاودو شي تبشليقه زيد. الله يا سلام والله. الله واه. يا سلام. الله. ايوا كيما شفتوا الخوت هاد العوم عرفتي كي طلعت واعر. بصحتكم راحتكم مشاتو، ما تنساوش راه الصيف دابا، سيروا ضربوا شي تفشليخه. واللي بغى يجي هاد القنت والله الا زوين، اول مرة غنجي غنعوم فيه الصراحة عجبني نيت. تحياتي لكم، خليكم حتى ال vlog الجاي، سير صحة وراحة، شكرا لكم.